مشاهدي المصرية في كل مكان، أهلا بكم معنا وهذه الحلقة المسجلة من كلام جريء. مشاهدينا، تحت عنوان مليونيات بلا تأثير نتباحث في هذه الحلقة حول المليونيات اللي بتقام مؤخرا في ميدان التحرير، واللي البعض أطلق عليها مليونيات فئوية، مليونيات انتهازية، مليونيات تصفية حسابات، المليونيات اللي بتقوم من أجل فرد واحد أو فصيل سياسي معين. قبل كده كنا بنشوف ان ميدان التحرير يعني على قلب رجل واحد، كل القوى السياسية تقريبا بتجتمع على هدف واحد او على مطلب واحد، بينزلوا الناس الى الميدان من اجل مصر، من اجل الشهداء، من اجل المصابين، من اجل اسقاط النظام، مش من اجل فرد. وبالتالي هنتباحث في هذه الحلقة حول المليونيات اللي بقينا نشوفها واللي سماها البعض زي ما قلنا فئوية بقى، تصفية حسابات، انتهازية، ايا كان. وهنتساءل ايضا مشاهدينا حول شرعية ميدان التحرير ورمزية ميدان التحرير ايضا. هل فقد الميدان شرعيته؟ هل فقد الميدان رمزيته؟ الشرعية الان للميدان ولا الشرعية الان للبرلمان، ولا ما فيش شرعية لا للميدان ولا للبرلمان؟ مشاهدينا، حول هذه النقاط والقضايا هنتباحث في هذه الحلقة مع المحلل السياسي الدكتور صفوت حاتم، اللي بنشرف بلقائه طبعا على شاشة المصرية في كلام جريء. وبالفعل بنتساءل دكتور صفوت يعني، ومنورنا في الاستوديو النهارده، ميدان التحرير فقد شرعيته وفقد رمزيته؟ لا، هو حتى هذه اللحظة لم يفقد شرعيته الأخلاقية على الأقل. الناس شعرت منذ الثورة الأولى أن ميدان التحرير هو أداة ضغط سياسي، وبالتالي كل القوى السياسية والتيارات السياسية تحاول أن تستخدم ميدان التحرير لإظهار قدرتها على الحشد والتعبئة والحصول أو الضغط على المطالب. حقيقي جمعة مش الأخيرة ديت اللي قبلها كان ميدان التحرير ممنوع بأبناء تيار سياسي واحد أو تيار الذي ينتمي إلى الإسلام السياسي. ميدان التحرير كان، والجمعة اللي فاتت أيضا اللي هي سموها حماية الثورة، اللي هي أول امبارح كانت أيضا لأنصار طبعا نعم. طبعا، لكن لا يمكن مقارنتها بالجمعة اللي قبلها، وهي الحقيقة بتمثل في اعتقادي نوع من أنواع الفشل السياسي على الحشد والتعبئة. يعني جماعة الإخوان المسلمين والتيار الإسلامي استطاع منذ أسبوعين أن هو يحشد، حقيقة يمكن القول أنه حشد جيد جدا من كل محافظات مصر، وده كان باين ظاهر جدا، أتوبيسات، الميكروباصات، الناس اللي موجودة. لكن الإخوان المسلمين أو تيار الإخوان المسلمين قرر أن هو يعمل الجمعة الفائتة منفردا. والحقيقة المنظر لازم نعترف أنه المنظر، ودي نقطة مهمة جدا، لأنه الحقيقة بدا واضحا أنه هذه هي القدرة الحقيقية لجماعة الإخوان المسلمين على الحشد بمفردها. حين تكون بمفردها يعني الميدان لم يكن يتعدى 3000 أو 4000. وده بيديني فكر في كل المرات التي كان ينزل فيها الإخوان المسلمين مع التيارات الأخرى بيبان التيار الإسلامي كبير، لكن من الواضح أنه في جزء منه باعتقادي حرب نفسية، أنه الإخوان المسلمين عندهم إمكانية على الحشد والتعبئة. في جمعة اللي سميت جمعة كندهار واضح تماما أن التقديرات أن الإخوان المسلمين كتيار في الحشد كان ضايع وسط السلفيين. الأكيد أن الجمهور الأكبر في التيار الإسلامي هو جمهور السلفيين مش جمهور الإخوان المسلمين. والجمهور الأقدر على ملء وتعبئة الميدان التحرير هو تيار السلفيين مش الإخوان المسلمين. الحقيقة لازم أقول أنه الإخوان المسلمين في الجمعة الأخيرة الميدان كله بما فيه لم يكن يتعدى 3000 5000 بكتير. هم قطعوا الجمعة الأخيرة، وعلى العموم يعني بغض النظر إذا كانوا الجمعة الأخيرة السلفيين اللي قطعوا. لا، الجمعة الأخيرة اللي هي من يومين ثلاثة كانت جمعة الإخوان التي دعت لها حركة الإخوان المسلمين أو جماعة الإخوان المسلمين حزب الحرية والعدالة، والتي بدا فيها واضحا أن قدرة جماعة الإخوان المسلمين على الحشد الحقيقي في القاهرة على الأقل كمحافظة لا تتعدى 3000 5000 شخص. وبغض النظر إذا كانوا إخوان ولا سلفيين، هي فكرة أن فصيل سياسي معين ينزل علشان مطالب يسميها البعض زي ما قلنا انتهازية أو فئوية. يعني هل الميدان يكون لفصيل، أو هل المليونية تقام من أجل شخص؟ يعني مهما كانت أهمية هذا الشخص، يعني مرشح استبعد من انتخابات الرئاسة، هل من المفترض ان احنا نعمل مليونيات من أجل أشخاص أو من أجل شخص؟ لا، الحقيقة أنا عايز أتكلم في نقطة تانية. هو سؤالك مهم، بس أنا الحقيقة عايز أتكلم في نقطة تانية، هي دلالة أو جدوى
ما سيحدث من هنا لغاية الانتخابات الرئاسية في خلال شهر تقريبا. أنا اعتقادي أن تيار الإخوان المسلمين والتيار الإسلامي بما فيه تيار أو أنصار السيد حازم أبو إسماعيل يريدون أن يكثفوا يكثفوا حالة الضغط المعنوي والنفسي من هنا لغاية الانتخابات الرئاسية. أنا تقديري أنه الميدان بالنسبة لهم هو مراهنة على إظهار قدرتهم على الحشد والتعبئة أمام القوى الأخرى وأمام المجلس العسكري وأمام الدولة. نحن موجودين، احنا اهو استعراض قوة يعني من وجهة نظر حضرتك؟ هي أنا اعتقادي أنه احنا بقالنا حوالي شهر ونص شهرين في حالة استعراض قوة بين جماعة الإخوان المسلمين والتيار السلفي وبين ما يمكن أن نسميه المجلس العسكري والحكومة، وهي عملية شد حبل من يستطيع أن يحصل على أكبر مكاسب ممكنة. هم يشعروا بخوف شديد جدا، يشعروا أنه في إمكانية لحل البرلمان، لأنه في احتمال كبير جدا يعني أنه يتحل المجلس التشريعي أو المجلسين التشريعيين. الجمعية التأسيسية يعني فيها حالة تعثر، وبالتالي هم يريدون أن يستبقوا الوضع دوت بإظهار استعراض قوة، ان احنا موجودين في الشارع والشارع ورانا وان احنا بنوصل لكم رسالة. والحقيقة انا عايز اقول لك على حاجة اهم من كل الكلام دوت، كافة التصريحات التي ظهرت في الفترة الاخيرة كانت تصريحات تحذيرية بامكانية استخدام العنف. ظهرت مع استبعاد السيد خيرت الشاطر من الانتخابات، قال احنا هنعمل كفاح مسلح. الاستاذ محمود قالوا هيعملوا عمليات استشهاديه يعني اللي هي انتحاريه في الاساس. في الدكتور محمود غزلان قال احنا هنصعد تصعيد صحيح، قال ان احنا هنعمل تصعيد سلمي. اختارها في رايي كان التصريح الذي قاله السيد عبود الزمر، وده تصريح ربما لم يلتفت له الكثيرون. السيد عبود الزمر قال الاتي: نحن مستعدون لمواجهه اي انقلاب يقوم به المجلس العسكري. خلي بالك انه الراجل بيقول احنا مستعدين، انت ما تقدريش تعرفي ايه طبيعه يعني هو بيتكلم عن شيء ايه انقلاب سيقوم به المجلس العسكري، وبالتالي كلمه انقلاب يعني دبابات، يعني نزول شوارع، يعني قوات في الشوارع، وهو بالمقابل يقول احنا مستعدين. يبقى هو جيش في حد ذاته، قصدك ان هو عنده اسلحه. انت لما بتشوفي دوت بتقولي الله، الراجل بيقول انا مستعد لمواجهه انقلاب قد يكون بالدبابات ويكون بالجيش في الشوارع وفي القاهره. اذا هذا الرجل لديه تفكير وتخطيط مستقبلي لمواجهه هذه الاحتمالات. طيب ناخد التيار الاسلامي كله. انا اظن ان الرساله التي يجب ان نوجهها سواء كان الاخوان المسلمين او التيار السلفي او انصار السيد حازم ابو اسماعيل او الجماعه الاسلاميه بكلام السيد عبود الزمر، بتقول انه هناك مواجهه قد تكون محتمله او متوقعه، والاخطر منها سيبك من كل دوت انهم يبدو لنا او يحاولوا ان يظهروا انهم مستعدون لاي مواجهه بالعنف او اي مواجهه لاي شيء عسكري. طيب استعراض القوه ده يا دكتور الحاج تحدثت عنه، الحقيقه اوقات بيجيب نتائج عكسيه مع الشعب المصري اللي معروف عنه ان هو شعب عاطفي، واللي خلى الاسلاميين يصلوا الى البرلمان والى ما هم فيه الان هو التعاطف الشعبي مع يعني شهيد الامس او معتقل الامس والى اخره. الشعب المصري شعب عاطفي متدين بطبعه، فكان عنده ثقه في التيار الاسلامي السياسي. مؤخرا في ظن الكثيرين حدث بالفعل تراجع في شعبيه الاخوان في الشارع الى حد ما بقولش تماما، لكن التيار الاسلامي ككل، الاسلامي ككل، الاخوان على وجه التحديد والسلفيين ايضا. يعني استعراض القوه ده خوف الشعب المصري وخلى في ظن البعض ان التعاطف الشعبي مع السلفيين ومع انصار السيد حازم صلاح ابو اسماعيل او يعني انصار الاخوان يقل. ده ممكن يكون ضد المرشح الإسلامي في انتخابات الرئاسة المقبلة؟ ممكن جدا جدا، لكن حين تسمعي مثلا انه انصار المرشح حازم واسماعيل في ميدان التحرير قدام الفضائيات يقول لك نحن نطالبه بالنزول لكي نعطيه البيعة الشرعية. يعني ايه كلمة البيعة الشرعية؟ يعني سينتخبوه اميرا، على الاقل اميرا عليهم بالعنف، وسوف يدينون له بالولاء والطاعة. اذا دي مجموعة بتقرر. وبعدين وصولهم امبارح والنهارده الى منطقة وزارة الدفاع في العباسية. نعم. في العباسية. تعرف أنا خايف من إيه؟ عشان أكون صريح معاكي، أنا خايف من إنه سيناريو اقتحام أمن الدولة الذي بدأ في الأيام الأولى للثورة، خصوصا لما شفنا مناظر الدخول واقتحام
مقرات أمن الدولة في مدينة نصر وغيرها، قد يكون البعض يخطط أو في ذهنه تكرار التجربة في منطقة العباسية وأمام وزارة الدفاع. أنا لا أريد أن أثير قدرا كبيرا من الرعب والفزع لدى المصريين، لكن أنا شخصيا كرجل يعني مصري وطني يرى أن من واجبه أن يحذر أنه ربما يرى البعض في دخول أو في سيناريو الفوضى وانهيار الدولة المصرية. أرجو الانتباه لحضرتك والكل اللي بيسمعون. البعض ربما الذين اختبروا خبراتهم القتالية في أفغانستان وغيرها، ودول للأسف الشديد رجع منهم مثلا بعد شهرين من الثورة 3000 واحد، تمام. وجزء منهم موجودين. ربما البعض يرى أن يمكن أن يكرر خبرة أفغانستان بعد خروج الاتحاد السوفيتي. اللي حصل بالضبط هو إغراق الدولة وانهيار الدولة الأفغانية، ثم استلام المجموعات الإسلامية المختلفة والتنظيمات الإسلامية المختلفة زمام الأمور في أفغانستان. لا أريد أن أثير قدرا كبيرا من الرعب والفزع، لكن واجبي كوطني مصري أن أنا أنبه أن هذا السيناريو سيدخل مصر ويدخل الشعب المصري ويدخل الإسلاميين الذين كانوا أول من استفادوا من مناخ الثورة والحرية وحرية التعبير، سيدخلهم في دوامة العنف التي بدأوها. أخشى ما أخشى أن يكون البعض لم يتعلم من الدروس التي مر بها، وأنه حين لجأ إلى العنف، خلي بالك أنه الديكتاتورية التي يعاني منها الوطن العربي مش مسؤول عنها الأنظمة العربية وحدها. الأنظمة العربية مسؤولة، لكنها كانت دايما تجد شيء ترمي عليه السبب في الديكتاتورية، هو ما كان يسمى في الفترة القديمة بالإرهاب والعنف الإسلامي. أرجو من الذين يتصورون أنهم يمكن أن يكرروا خبراتهم السابقة في أي مكان آخر أو خبراتهم التي كانت في مصر أن يعلموا جيدا أنهم سيدخلون في نفق مظلم، وأن لا يوجد في هذا النفق المظلم في يعني منتصر ومهزوم. سوف تعيش مصر، ودي الجملة الأخيرة، سوف تعيش مصر لعدة سنوات. هذا ما أواجهه أو أريد أن أواجهه. الحل أن هذه الدولة المصرية يجب أن تتماسك وأن تكون قوية وأن تثبت أنها قادرة على التماسك بالقانون، وهي بالقانون وحده قادرة على أنها، ما هي دي الدولة المدنية اللي بنطالب بيها. أنا يعني طبعا مدنية الدولة أنا موافق عليها، وهم في البداية تكلموا. شوفي هنا المفارقات التي حدثت، يعني أنهم في الأيام الأولى للثورة كلهم جميعا تكلموا عن مدنية الدولة، ثم بدأنا نسمع دلوقتي عن الخلافة. حتى بعض وحتى الهتافات في يعني بعض المشاهير منهم، حتى بعض المشاهير منهم اللي كانوا بيتكلموا، الدكتور صفوت حجازي من الإخوان المسلمين، بعض الناس من الجماعة السلفية أو من السلفيين بيتكلموا عن الخلافة، عن الشريعة. طب ما هو يعني الحقيقة لازم نقدر أنه الإعلام المصري والحوارات المصرية لم تكن من الذكاء والثراء والغنى انها توضح للناس وقدام الناس يعني ايه دولة مدنية ويعني ايه شريعة. والله حاولنا نوضح قدر الامكان على الاقل في كلام جريء، وتحدثنا مرارا عن الدولة المدنية مع قانونيين، وقلنا حتى وقتها ناقشنا الدستور اولا ولا الانتخابات اولا. اعتقادي الحوار ما يكونش مع القانونيين، الحوار يكون مع هذا التيار. ما انت النهارده لما تجيبي التيار ده تقولي له انت عايز ربما كان هذا التيار من وجهة نظر البعض متلون، يعني زي ما حضرتك قلت بيغيروا كلامهم، بيقولوا دولة مدنية في الاخر بيرجعوا يتفقوا اسلامية اسلامية. صحيح. انا هقول لك على ملاحظاتي الخاصة. الحقيقة يجب ان اعترف انا شخصيا من متابع لكل مناظرات التي دخلها الشخصيات المشهورة في التيار الاسلامي، انه مع التلفزيون الرسمي او التلفزيون الخاص مستقل، يعني لم تكن هناك مناظرات حقيقية توضح للناس يعني ايه كلمة شريعة، يعني ما هو المقصود. حتى انه المرشح الرئاسي زي المرشح حازم ابو اسماعيل لما بيتكلم، انا حقيقة حين كنت اتابعه كنت اجد ان المذيع او المقدم يعني بيسأله اسئلة ثم لا يستكمل معه مفاهيمه حوالين الشريعة ومضمونها ومفهومها ومفاهيمها المختلفة وتياراتها، لان كلمة شريعة كلمة عامة وفضفاضة. طب اقعد بقى، خليك تعال قول لي يعني ايه بتقصد بالشريعة، يعني ايه الشريعة في النظام السياسي، يعني ايه الشريعة في النظام الاقتصادي، يعني ايه الشريعة في القانون، طب هتعمل ايه في القوانين المدنية، طب هتعمل ايه في كذا وكذا وكذا وكذا. نحن في مصر لم نهتم كثيرا الا اللي انا بسميه بروباغندا السياسية، الدعاية الدعاية بمفهومها، حتى مش بمفهومها الذكي، بمفهومها المبتذل في بعض الأحيان،
للاستخدام السياسي لصالح التيار ده او لصالح اما للتشهير او للتشويه او لكسب مواقف غوغائيه في النهايه. ما اريد ان اقوله ان احنا يجب المجتمع المصري يجب ان يكون هناك قادر على ان يفتح حوارا حقيقيا حوالين كثير من المفاهيم عشان يكشفها. وهتكتشفي بقى النقطه الخطوره، يعني اذا جاد لي ان اقول ان هناك خطر على الدوله المصريه، اكرر للمره الثانيه للثالثه للعشر ان الدوله المصريه الان تعاني حاله خطر لم تتعرض له في كل تاريخها المعاصر على الاقل منذ ثوره 19 وحتى هذه اللحظه. اثنين، انه هذه الدوله يجب ان تتماسك وتبدي هيبه الدوله. يعني حين نرى مقرات امن الدوله والشرطه والسجون، وبعدين النهارده بنحاصر وزاره الدفاع، يعني ماذا تريدون على وجه التحديد؟ أن تنهار؟ هي على ما يبدو استعراض قوة. يعني كان في قبل كده تظاهرات عند وزارة الدفاع لم يشاركوا فيها، ويشاركون الآن أو ماشيين على نفس السيناريو اللي كان بيتبعه الثوار زمان، ولكن هذه المرة لا يصل أحد إلى وزارة الدفاع. يعني كل قبل ذلك بالتأكيد كل وصل إلى العباسية فقط. صحيح. لكن لم يصل أحد إلى وزارة الدفاع. هنا تيجي النقطة. لا بس كمان هي الفكرة هم رايحين لماذا؟ يعني هو ده بيت القصيد. ما هو أستاذة بس أنت تتظاهر صحيح من أجل مصر، من أجل مطالب الثورة، أم من أجل مطالب فئوية، أو من أجل شخص واحد، أو من أجل استعراض القوة؟ أو أنت دلوقتي بتروحي عشان تحاصري وزارة الدفاع، مش كده؟ مش أنا أكيد. مش أنت. الناس اللي رايحة دي يعني إيه الهدف النهائي؟ يعني تمنع الدخول والخروج، يعني تقطع مرور؟ في ظني أنه ربما استعراض قوة. البعض يقول أنه استعراض للقوة ربما. واحد وده أقل شيء. تمام. إنها تضيع هيبة الدولة. ان احنا وصلنا لوزاره الدفاع، ورونا هتفرق شيء من الفوضى والغوغائيه، يعني تقصد حضرتك؟ طب اذا تطورت الامور هيبقى في اقتحام لوزاره الدفاع يعني طب يعني الناس في وزاره الدفاع رفضوا ان هم ينفذوا اللي انتوا عايزينه، خصوصا ان المطالب المطلوبه غريبه جدا، ان احنا نلغي الماده 28 ما هي دي القضيه يعني، ونلغي مش عارف ايه ونرجع مين. طب استنى، يعني بالنهايه انتوا لما رحتوا وهم اللي وافقوا اصلا من البدايه على الاستفتاء على التعديلات الدستوريه، وهم اللي حطوا الماده دي. انا لدي وموجود في كل مكان، لدي فيديو موجود على اليوتيوب للسيد حازم ابو اسماعيل في مؤتمر للاخوان المسلمين في الشرقيه قبل الاستفتاء، بيدعو كل الناس ان هم يروحوا يصوتوا بنعم على الاستفتاء، وبيقول ايه؟ رغم ما به من عوار دستوري، وان اللي ما يوافقش على الاعلان الدستوري بنعم هؤلاء آثمون. طب يعني انت في خلال سنة هذه الاكتشافات العبقرية الجميلة اكتشفتها الآن لما بدأت تطبق عليك. يعني الحقيقة هنا بقى بنبص نلاقي ايه؟ من أين أتت؟ والحقيقة لازم نتكلم في النقطة مهمة جدا. في أزمة ثقة عميقة في مصر، كل التيارات عندها أزمة ثقة في بعض، وفي أزمة ثقة في الشعب المصري، وفي أزمة ثقة في الأمن اللي هو البوليس يعني، وفي أزمة ثقة في المجلس العسكري والجيش، وفي أزمة ثقة في التيار الإسلامي، وفي أزمة ثقة بين الإسلاميين والليبراليين، وفي أزمة ثقة بيني وبينك يعني أنا الحقيقة عايز أعرف وداخل التيار الإسلامي ذاته. طيب يعني تخوفات حضرتك مش ممكن ما يقلل منها، ربما ما اعرفش أنا متفائلة ولا لا، أن التيار الإسلامي السياسي لم يعد واحدا، يعني هم بينهم تناحر وخلافات لا تجعل هنالك فصيلا سياسيا إسلاميا يستطيع أن يمارس قوته. أحدهم كان من الذكاء أن لمح خبرة معينة، والحقيقة أنا عايز يعني هو يعني كان من الذكاء بحيث أن أنا أيضا أقولها أنه لمح إلى خبرة الجزائر حين نجحت جبهة الإنقاذ الجزائرية في الدورة الأولى في الانتخابات، وبعدين بدأت تشيع هذه الثقة الشديدة في النتائج، خلتها تشيع حالة من ان احنا هنعمل دستور جديد لوحدنا وهنعمل الجمهورية الإسلامية، فحصلت حالة رعب، الأمر الذي أدى إلى دخول الجيش وإنهاء العملية. أحدهم نبه أنصار، هو الأستاذ نادر بكار على أي حال، يعني مش هو الذي نبه أنصار المرشح حازم أبو اسماعيل إنه ما تفعلونه الآن قد يؤدي إلى تكرار سيناريو الجزائر، إنه الجيش يتدخل. بس في نقطة في بقية السيناريو، وهو الحرب الأهلية الجزائرية مع الجيش اللي قعدت 10 سنين أو 12 سنة. يعني باختصار شديد، هل نحن الآن مستعدون كمصريين كشعب مصري عادي
كاسلاميين، كاقباط، كليبراليين، كعلمانيين، كمصريين ان احنا ندخل في سيناريو حرب اهليه وفوضى كما حدث في افغانستان بعد خروج الاتحاد السوفيتي مع تناحر الجماعات والتنظيمات الاسلاميه. على فكره ربما تجد بعد فتره مع الانتخابات الرئاسيه واستقرار الامر لتيار معين تناحر التنظيمات الاسلاميه بينها وبين بعضها البعض. حدث من الان دكتور، يعني هو الشقاق حدث بالفعل فيما بينهم. الشقاق السياسي ممكن، بس هل انت ممكن تتوقعي الشقاق العنيف؟ هل ممكن تتوقعي السيناريوهات العنيفه؟ انت تتذكري، انا بس عايز اذكر الناس انه كان في افغانستان تنظيمات، واحد اسمه حكمتيار، واحد اسمه مسعود شاه، واحد اسمه برهان الدين رباني، والملا عمر، وقعدت افغانستان كذا سنه عماله تتناحر. خلي بالك ان كانت تنظيمات اسلاميه في بعضها، يعني اسلام واحد وبلد واحد، وتقريبا كلهم كانوا متفقين على هدف واحد هو اخراج السوفييت. لكن اول ما استلموا الدوله بقى الصراع على السلطه السياسيه. هنا السؤال بقى، وهو موجه الى كل المصريين، نرجوكم يا مصريين يا طيبين يا كويسين يا اولاد بلدنا، مش كل واحد بيقول كلام حلو، كل واحد بيقول قال الله وقال الرسول هو صادق في كلامه. لا اطلاقا، لانه في شيء اسمه الصراع على السلطه، وفي شيء اسمه الطمع على السلطه، وان مش كل واحد بيتكلم هذا الكلام هو مخلص وصادق ونقي. ومهمه كل مصري ان هو يفرق مين الصادق في كلامه، ومين اللي بيسعى الى السلطه، ومين اللي عنده طمع شديد في السلطه، ومين اللي عايز يبقى في السلطه ويقصي الاخرين. وبالمناسبه قد يكون الاخرون من نفس الفصيل الاسلامي قبل ان يكون اعداؤه او مخالفيه في الفكر السياسي. طيب كل هذا التناحر والتشرذم دكتور صفوت، يعني السؤال اللي أنا برضو طرحته على حضرتك وبنختم بيه حلقتنا النهاردة، هل كل هذه الصراعات من الممكن أن تجعل المواطن المصري البسيط اللي ممكن يكون زي ما حضرتك قلت اتخدع يعني في الدعاية الدينية وإلى آخره وانتخب بتوع ربنا، وطبعا الشعب المصري متدين بطبعه، هل من الممكن أن ما حدث من تيار الإسلام السياسي اللي من وجهة نظر البعض حرق نفسه بنفسه ان هو يجعل المواطن البسيط يعزف عن مساندة المرشح الاسلامي في انتخابات الرئاسة المرتقبة؟ بص يا استاذه بسنت، انا هرد عليك بصراحه كانسان عادي، سيبك من حكايه محلل وباختصار عشان محلل سياسي ومش محلل سياسي. الحل الوحيد لما يحدث في مصر الان هو حل بسيط خالص، تطبيق القانون بشفافيه ونزاهه في كل المواقف. اذا كان مجلس الشعب تمت فيه مخالفات قانونيه ودستوريه يطبق القانون، اذا كان مجلس الشورى نفس الشيء، اذا الجمعيه التاسيسيه، اذا الرئاسه سيتم فيها او تم فيها نوع من انواع الانحراف القانوني يتم تطبيق القانون. يعني انا مستغرب لغايه دلوقتي انصار السيد حازم ابو اسماعيل، انتوا اتهمتوه بانه زور حاجات، بلغوا النيابه، خلي النيابه تحقق في هذا وياخد كل الضمانات ان هو يدافع عن نفسه. وقلتوا ان في مخالفات في انتخابات مجلس الشعب. على فكره عايز اقول لك على حاجه، انتخابات مجلس الشعب والشورى كانت مملوءه بالمخالفات والانتهاكات القانونيه ومحدش اتكلم فيها. وانتخابات الرئاسه ممكن يكون. وبعدين كل هذه الانتهاكات بسيطه، خلينا نختمها بحاجه واحده، طبق لي القانون والدستور والقوانين والشفافيه والنزاهه. اذا كان مجلس الشعب دوت غير دستوري طبق عليه القانون حله، اذا كان مجلس الشورى غير دستوري حله. ليه؟ اما انك تحله وتبدا من جديد، او انك انت تدخل في السيناريو الافغاني او العراقي. ما تنسيش ان العراق كانت سقط صدام سنه 2003. اذا الحل هو في القانون، في 2009 في الدوله المدنيه، سياده القانون على الجميع وتطبيقه بحذافيره وبصرامه وبحزم. اي واحد ايا كان يرتكب خطا قانوني فورا يذهب الى القانون، وهذا هو الحل الوحيد عشان ما نقعدش 10 سنين زي العراق او 15 20 سنه زي افغانستان. لا اتمنى هذا السيناريو لمصر، وارجو انها تخرج منه بسرعه. انا بشكرك شكرا جزيلا دكتور صفوت حاتم، طبعا المحلل السياسي الكبير. وزي ما سمعنا يعني وفقا لكلام ضيفنا الكريم ان الدوله المدنيه هي الحل، سياده القانون هو الحل. مشاهدينا، ونلقاكم باذن الله تعالى فريق عمل يوم الاحد، نسرين الخياط، رشا احمد، بسنت حسن، وحسام مدكور. نلقاكم باذن الله تعالى يوم الاحد المقبل وكلام جديد.